مغاربة أورلاندو بولاية فلوريدا الأمريكية احتفلوا بأربعينية المسيرة الخضراء، هذه المرة على إيقاع دوري كرة السلة الأمريكية للمحترفين. العلم المغربي عنوان بارز لليلة إحدى المباريات، حدث سيبقى راسخا في الأذهان. عملنا كان متواصلا لسبعة أشهر مع غرفة التجارة المغربية الأمريكية. نجد سعيد لنجاح هذه التظاهرة. المغاربة أكدوا مرة أخرى على تعلقهم الوطيد بتاريخهم. لقد شرفوا بلدهم. سهرة مغربية خالصة. الدوزي، الطرب المغربي، الجمهور أشاد بالاحتفالات حيث رفرف العلم المغربي عاليا. إنها احتفالات للمسيرة الخضراء العابرة للقارات. إذن حدث لا ينسى للجالية المغربية المقيمة بالولايات المتحدة الأمريكية. كنحس بواحد الفرحة كبيرة، وهذا ان ايفنت اللي زعما خاصنا نبقاو نديروه بروبابلي كل عام. فرحانة بزاف وباش نشوف بان الجالية المغربية كلها مجمعة في بلاصة واحدة كنشجعوا التقاليد ديالنا. وعاش الملك وهابي جرين مارش. الأغاني الخالدة في ارتباطها بحدث مسيرة أمة أعيد آداؤها من طرف الفنانين المغاربة على رأس القائمة المريني والدوزي. سيدنا